السلام عليكم. احنا بنشكر شركة BBC على سرعة توصيل الطلبات. كنا طالبين منها مكنة لحام C2 وشنطة عدة ووش الحام. دي مكنة اللحام فيكتور ويلدنج، وجاي معاها بكرة سلك 15 كيلو سلك الحام بدون غاز. المكنة بتلحم غاز وبدون غاز وCO2 ومج. وده وش اللحام.
دي لازم تعرفوا ان دي المكنه دي الوحيده اللي هتعمل، هي اللي هتعمل العربيه بلحماتها جوه الكيسين او ارجوها. لو عايزين تعرفوا المكنه جايبينها منين هتلاقوا التليفون تحت منها بتاع الاخ حسن دلال شركه BBC او الموقع بتاع BBC مشاير المكنه دي وانا اشتريتها منهم ومقرهم في دمياط، وممكن احط لكم رقم التليفون بتاعهم. حقيقي ساعدني كتير في ان انا اشغل المكنه، والناس ديت ناس متعاونه وليهم خبره فنيه كبيره تقدر تمكنك ان انت تشتغل بيها.